وأهلا وسهلا فيكم بقناتي عن جديد، قناة وصفات صحية. رجعت لكم أنا حياة بوصفة كيتونية جديدة. وصفتنا اليوم سهلة ولذيذة وطيبة وكلياتنا ما بنستغني عنها بصباحنا مع القهوة أو بمسائنا مع فنجان القهوة كمان. خلونا نشوف مكونات وصفة البراونيز لأنه كتير طيبة، إن شاء الله رح تعجبكم. إذا كنتوا كيتو أو لو كارب رح تعشقوها عن جد. جربوها وادعولي، وبس تجربوها اتركولي رأيكم بالتعليقات. وقبل ما نبلش لا تنسوني من اللايك والشير والاشتراك بالقناة لحتى يصلكم كل جديد. خلونا نشوف مكونات الوصفة. بحتاج طبعا ل4 معالق كبار من سكر الأريثريتول، معلقتين كبار من الطحين جوز الهند، معلقتين كبار من قشور السيليوم، ومعلقتين كبار من الكاكاو الخام، إذا بيكونوا منخولين أفضل، أنا نسيت أنخلون، وبيضتين بحرارة الغرفة، وكوب مقاس من حليب اللوز 225 ميلي، 3 كوب من زيت جوز الهند المذاب، و125 ميلي من الكريمة السائلة، و50 جرام أو 60 جرام من الشوكولا السودا، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ونص معلقة صغيرة من الخل. بس هي المكونات. خلونا نشوف طريقة التحضير. أول شي بضيف البيض وفوقه السكر وبحرك الخليط منيح، بعدين بضيف عليه حليب اللوز، وبضيف عليه طبعا الخل ما تنسوا، وبضيف عليه زيت جوز الهند اللي دوبته بالميكروويف طبعا، وخلط المكونات مع بعضها. بعدين ضفت عليه الكاكاو مثل ما قلت لكم، نسيت اني انخله، فانتوا اذا نخلتوه بيكون افضل حتى ما يطلع لكم تكتلات. بعدين بضيف عليه طحين جوز الهند وطحين وقشور السيليوم والبيكنج باودر، وبخلطهم مع بعضهم. بس تخيلوا قديش سهلة. هلا شوفوا السرعة بقى. انا ما راح احطها بالفرن، راح احطها بالميكروويف. طبعا القوام عندي بهذا الشكل. القالب اللي استخدمته كتير صغنون، اذا شايفينه قدامكم هو قالب اللي بتعملوا فيه خبز التوست نفسه صغير. حطيت دهنته بزيت جوز الهند وحطيت فيه الخليط، بعدين حطيته حوالي 6 دقايق بالميكروويف. بس 6 دقايق، ما أخذ معي أكتر. حرارة الميكروويف كانت عندي 800 واط. هلأ إذا أنتوا حابين تحطوه بالفرن ما في أي مشكلة، بتحموا الفرن مسبقا 10 دقايق وبتحطوه على درجة حرارة 160-150 تقريبا لحتى يستوي. هلأ صار عندي جاهز. حطيت الشوكولا بالميكروويف للدوب، واختبرت الكيك طبعا مستوي وما أحلاه. بقطعه لمربعات صغيرة لحتى ما أكل قطعة كبيرة وتكون كلها هيك سعرات كتير، فقطعته لقطع مربعات صغيرة أفضل. انتوا بتقطعوه مثل ما بدكم. هلأ دابت عندي الشوكولا مثل ما لكم شايفين. بخلطها كتير منيح لحتى أتأكد إنها دابت كلياتها. العصافير عم يشاركوا معي بتسجيل الصوت في الفيديو. المهم بس اتأكد انها دابت كتير منيح. بضيف الكريمة السائلة وبخلطهم منيح. هلا سماكة الشوكولا انتوا بتتحكموا فيها، بدكم اياها تكون سميكة بتزودوا الشوكولا اكتر، بدكم اياها تكون مريئة وهيك عم تسبح سبح بالشوكولا بتزودوا الكريمة اكتر. هاي الشغلة خيار شخصي. انا اعطيتكم المقومين الاساسيين لكريمة الشوكولا او للجناج الشوكولا، وانتوا بتتحكموا بالسماكة مثل ما انتوا بتحبوا. هلا طبعا بعد ما قطعته ضفت عليه الشوكولا، هو لساته سخن لحتى تغب الشوكولا مزبوط. اذا كان بارد ما بيمشي الحال. هيك افضل يعني انا برأيي. هلا بعد ما ضفت الكمية كلياتها بحاول اني ارجع هيك حرك كنار الكيك بالسباتيولا او بالسكينة باللي موجود يعني، لحتى الشوكولاتة تتغلغل لقلب الكيك لقلب البراونيز وتتشرب قطع الكيك، تتشرب الشوكولا من جوا ومن على الاطراف مثل ما كنتم شايفين قدامكم. هلا بعد ما تأكدت انه الشوكولاتة وزعت بشكل متساوي على الكيك، رجعت تأكدت طبعا بالسكينة انه الشوكولا فاتت منيح لقلب القطع.
بعدين رح ازينها بشوكولات شيبس جايبتها انا من على الامازون. رح ارجيكم بنهاية الفيديو كل المكونات اللي انا استعملتها ومن وين انا جايبتها، بس انا ما حطيتها بالبداية لحتى ما يطلع الفيديو كتير طويل وحتى العالم ما يضيق خلقها. في عالم كتير بتعرف المكونات منين بدها تجيبها، فلحتى ما طول حطيتها بالنهاية. هلا زينت الكيك بالشوكولات شيبس مثل ما لكم شايفين بالشوكولا البيضاء والشوكولا السوداء. هلا حلاوة هاي الشوكولا انها محلاية بسكر ارسريتول، يعني سكر مسموح بالكيتو دايت، لهيك ان شاء الله اذا طلبتوا منها من على الامازون حتطلبوها وانتم مرتاحين ضميركم مرتاح ان شاء الله. فهي هي الشوكولا اللي انا استعملتها. هلا صار عنا الكيك جاهز، تستنوا عليه ليبرد تماما، يبرد كتير منيح وبعدين بتقطعوه. طبعا هو سخن كمان كتير طيب، بس هو بارد اطيب واطيب. فجربوا هيك وجربوا هيك وادعولي. صار هلا اللحظة الحاسمة، شوفوا النتيجة. هي بعد ما برد انا عملت قالبين، هذا اللي كان بارد والقطعة الاولانية اللي انا حطيتها كان من الكيك اللي لسه ما برد تماما. شوفوا النتيجة بالاثنين بتجنن عن جد. ان شاء الله اذا جربتوه مثل ما قلت لكم رح تعشقوه مع القهوة مع النسكافيه. ما رح تستغنوا عنه نهائيا. اذا اجاكم ضيوف كيتونيين مثلا فجأة، او ضيوف عاملين هيك دايت او اكل صحي او نظام صحي، او مثلا انه ضيوف بيكون عندهم حساسية جلوتين وحبيتوا تعملوا كيك ما فيه جلوتين، فهذا هو الكيك الانسب ان شاء الله رح يعجبكم. عم قرر كتير انا حاسة حالي وعم بحكي كتير، بس عن جد لانه حابة انه تجربوه لانه كتير طيب. هلا رح ارجيكم المكونات اللي انا استخدمتها بالفيديو. هاد حليب اللوز انا جبته من الليدل، وزيت جوز الهند كمان جبته من الليدل. سكر الارسريتول جبته من الدي ام وموجود منه كمان بالامازون. الشوكولا جبتها من الليدل. الكريمة من الجلوبوس كمان في منها بكل المولات. خل التفاح من الريفي. قشور السيليليوم من الريفي. طحين جوز الهند من الدي ام. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفة اليوم يا رب. اذا عجبتكم لا تنسوني مثل العادة من اللايك والشير والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل فيديو جديد بقدم لكم اياه. ان شاء الله تكون وصفاتي عم تعجبكم يا رب. اذا جربتوها اكتبوا لي بالتعليقات. بحبكم كتير، بشوفكم بالفيديو الصحي اللي بعده. باي باي.